شو البحر نسيكم بخير دابا شوية راه غادي عمر عليا. لا عندي لك واحد المفاجاة اخويا بويكا. مفاجاة ديما مفاجاة ديما. غادي نجمع لخويا عبد الرحمن فواكه البحر، غندير ليه واحد المفاجاة ان شاء الله. وخليكم مع الفيديو الخوت، ما تنساوش partager، abonner وشي commentaire زوين باش نزيدو نقدموا لكم الاضافة ان شاء الله. يلا خليكم مع الفيديو، غادي نمشيو نفرحوا خويا عبد الرحمن ان شاء الله فواكه البحر، partager معكم ان شاء الله داكشي كيفاش داير. تحياتي لكم. راه مضطر انني خاصني نمشي دابا نعوم باش نمشي للجانب الاخر اللي كاين ليا. اخوان دابا ضربناها عومان من ليه، حنا دابا دخلنا للجزيرة. خويا عبد الرحمن شوف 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 شوف، والله الا حسن عوان الخوت وحق الله العظيم، زعما انك باش تجي فواكه البحر في هذا البحر هذا راه ما ساهلاش، اقسم بالله ما ساهله. هاد الاولى هي الثلاثة الاخرى هي صغيورين شتو، ما نقدر نهزهم حيت باقي مازال صغار، ما غاديش يكونوا عامرين. اي شوف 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 هي في دخلت لي الشوكة. اي كوكو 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 شوف صغار قبيلة باش نهزهم معايا حيت صغيورين. غنمشي نقلب على شي وحدين اخرين بحال هادو كبار ونجمعهم ليه. غندخل دابا لتحت تما. ها هما الخوت، ها هما راه جمعناهم. انا الاخوان الحصيلة اللهم بارك، ما قدرتش نصور لكم الخوت كلشي باش ما يجيش فيديو طويل. داكشي اللي قدرت عليه الخوت انا نحاول دابا نجمعو. تبارك الله قداش. انا خويا عبد الرحمن انا شو البحر نسيكم بخير دابا شوية راه غادي عمر عليا. عانينا معاه شوية باش نخرجوا، صراحة القضية صعيبة. غادي نمشي دابا عند خويا عبد الرحمن، غادي نعطي هاد المفاجاة هادي. راه هو خويا عبد الرحمن كاين ليا، غادي نجي نقلب الدور، غادي نقنت ليه هاد اللعيبات هادو هنا وغادي نوريهم ليه، والله ما يشوفني ان شاء الله. وغادي نجي عنده شوف ردة الفعل تاعو كي داير. السلام عليكم، كي داير brother؟ كي داير اخويا عبد الرحمن؟ نحل لك شي لي زويتر اخويا اسامة. لا عندي لك واحد المفاجاة اخويا بويكا. مفاجاة ديما مفاجاة ديما اخويا، اجي معايا الدقيقة، اجي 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 احبس داك الشيء واجي. شوف الحاجة زينة يا خويا، بسم الله. زيد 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 زيد. انا يا خويا عبد الرحمن ايوا واحد الحصيلة اخويا تبارك الله، مشينا جناهم لك اخويا، صحة وراحة اخويا. صحة وراحة بصحتك. الا واه سيري وسيري، والله ما شدها والله يا خويا عبد الرحمن، والله ما شدها. واش انت احمق اصاحبي؟ انا حنا بيناتنا اخويا هادشي هذا. شوف بعدا على البحر، راه عندي قبيلة طلع عندي هنايا، هو شاف ما عنديش فواكه البحر اخوتي، عندي لي زويتر وسميتو، هو يمشي في هذا البحر هذا تبارك الله عليه، راه اسامة عوام ديال بصح، ومشى جاب هذه الحصيلة هذه. ولكن غادي نغدا لك اود اخويا اسامة، تستاهل كل الخير، الله يلا تستاهل كل الخير اخويا بويكا، والله يسهل لك اخويا بصحة وراحة. السيد هذا الله يعمر هذا اخويا اسامة، وتحياتي ليه، الله يعطيك الخير اخويا عبد الرحمن. تحياتي للخوت كاملين بويكا ايوب، الله يعطيك الخير اخويا، الله يحفظك ابا ايوب. بغيت نعرف انا 3 متر تاع البحر كي درتي تجمعتي فين جمعتي هاد العصيله هادي؟ واخويا راه كلشي كاين اخويا في la vidéo. انا شفت 3 متر تاع البحر ما بغيتش نقطع للجزيرة، قلت اودي خليتها يتكلم البحر عاد غادي نمشي. وشوف دابا سبحان الله العظيم اسامة كي دار لها الله اعلم. تستاهل كل الخير اخويا بويكا. شوف والله الا حتى حاجة اخويا ما غالية عليك. الخوت like abonner partager هذا الفيديو هذا باش يوصل لكم ان شاء الله كاملين، وتحياتي للجميع.